حبيباتي أحبائي، السلام عليكم. قناة الأميرة بلقيس للطبخ والجمال ترحب بكم. اليوم جبنا لكم وصفة ديال les crêpes. في الأخير يا إما نعمروهم ب l'omelette aux champignons يا إما نعمروهم ب la banane. عندنا الوصفة، المكونات ديالها هي 4 ديال الطحين ال force، هذا الطحين الأبيض، نص لتر ديال الحليب، نص لتر حليب، 50 غرام زبدة مذابة، 2 معالق à soupe، هاهما 2 معالق كبار ديال السنيده، 4 د البيضات، 1 vanille facultatif، الا بغيتي ديرو ما ديروش، عندك ما الزهر كدير une goutte، ما عندكش بلاش. Bon، غادي نجيو لهنايا، غادي نديرو بيضه. Déjà انا درت بيضه، ها البيضة الثانيه، voilà البيضة الثالثه، البيضة الرابعه، voilà. كنديرو نص لتر حليب، كنحطو وصفه سهلة سهلة سهلة. كنحطو les ingrédients كاملين، كنديرو 2 معالق سنيده، نزيدو حتى ال vanille، un sachet de vanille كنزيدوه، كنطحنو. صافي كنبداو نزيدو الطحين ديال بشوية بشوية، 3 الكيسان، 4، 250 غرام de farine، d'accord. كنزيدوها، voilà، كنزيد واحد قبصه الملح، كنزيد واحد شي شوية ديال المزهر، الا ما كاينش ماشي مشكل. Donc كنطحنو هنايا. بعد الطحين كنصبوه في واحد الاناء، voilà، باش كنبداو نطيبوها. اسهل من الساهل، سهلة بزاف بلا ما تعكزوا عليها، و les crêpes كيجيو بنان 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 بهاد المكونات، ساهلين ولذاذ. على بركة الله كنبداو la crêpe، كنسرحوها هكا بهاد الطريقة. نتسناو عليها، كنديروها شوية، كنقصوا العافية. ملي كنسخنوا المقله بالعافية كثيرة كنخليوها مهيله في الاخر. منين كتبدا كطيب كناخذوها، ها هي شوفوا كي جات من هنا، كنديروا ليها هكذا كنحيدوها. الثانية راه ما كتلصق ما والو، surtout الا كانت مقلة مزيانه. كنبسطوها شوية باش ما تجيناش غليظة، كنخليوها طيب، ما كتاخذش منا الوقت صراحة، ماشي وقت هادشي الوقيته. هي غادي نتبعوها حتى كطيب tout de suite، même pas une minute، 1 à 2 minutes، ماشي بزاف. Voilà كطيب. كنبسطوها باش ما تجيناش غليظة. Voilà، c'est pas miraculeux. اسهل طريقه هي صراحة، راه اسهل من البغرير، كتجي زوينة ولذيذه. هاي الطريقة سهلة بزاف. Les crêpes ها هما وجدوا عندنا، ها هما هادو. دابا غنبداو نصوبو في la décoration. انا فضلت دابا نعمرهم غير ب la banane. ها هما نقطعوا ال banane en rondelles، ها هما voilà. كنقطعوا la banane، ما غاديش ندير فيها لا سكر لا والو، parce que من الفوق غادي ندير فيها ou bien caramel ou bien chocolat، يعني pas la peine نزيدو داك السكاكر c'est باش ما تجيناش عاود trop sucré. Voilà donc كنجيبو عندنا كبيرة، donc كنجيبو عندنا la crêpe، كنديرو فيها القياس اللي بغينا هكذا، كنديرو فيها القياس اللي بغينا، كنطويوها على الشكل هكذا. Voilà كتجي رائعة. Voilà الثانية كتجي لذيذة ونظيفه واحسن من بزاف ديال المحلات. C'est fait maison، كاع الحاجة اللي كنصوبوها بيدينا في الدار كتكون لذيذة ونظيفه صراحة، كنكونوا عارفين شنو دايرين فيها. Donc ما تعجزوش لانها سهلة سهلة بزاف، والطريقة هي كنتعمد نخدم بيدي parce que اولا pour faire vite، ثانيا يدين bien sûr كيكونوا نضاف وكيكونوا. الثالثة كنزيد عاوتاني نوريكم الشكل الاخر، ou bien نعمروها ب omelette avec champignons، ou bien كنعمروها ب la banane، ça dépend كل واحد شنو كيحب ياكل. انا كان je les préfère avec des bananes كتجيني احسن، وحتى لومليت زوينة صراحة، لومليت حتى هي لذيذة، هي ما كتجيش خايبة، كتجي زوينة بزاف. قربنا دابا نكملو. Donc صافي دابا قاديناهم. شنو كنديروهم؟ كنزوقوهم ou bien بال chocolat، هادي غادي نزوقهم بال caramel. Voilà hop، هادي زوقتها بالكراميل، هادي غادي نزوقها بال chocolat. Le choix كيبقى عندكم يا اما شوكولا اما caramel. Bon هادي غادي نديرها بالشوكولا. شوكولا من الاحسن يكون شوية دايب، هذا شوية مع كان في الثلاجة شوية جاني قاصح، mais c'est pas grave. Voilà bon هذا هو التقديم النهائي ديال les crêpes. N'hésitez pas ديروهم، ساهلين très très faciles وكيجيو لذاذ، وبصحه والسلامة، وان شاء الله نتلاقاو في شي وصفه جديدة. قناة الاميره بلقيس كتقول لكم بصحتكم وراحتكم، الى اللقاء.